طيب، المرحلة الثالثة أن بعد أن يجلى أهل اليمن إلى اليمن، يقول فبينما هم كذلك إذ يقولون نولي فلانا بل فلانا إذ سمعوا صوتا من السماء ما قاله إنس ولا جان ولوا فلانا فإذا به رجل قد رضوا به وقنعت به الأنفس ليس من ذي ولا ذي ولكنه خليفة يماني. يعني معناه لما يقول ذي وذي يدلك على أنها ستكون على شكل أحزاب، ذي وذي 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 الحزب الفلاني، ونولي فلانا بل فلانا انتخابات، فيستمر الوضع على ما هو عليه، أحزاب وانتخابات حتى يأتي النداء السماوي، وما يأتي النداء السماوي إلا عندما يصلون إلى مرحلة المفاصلة، يصبحون ذي وذي قسمين بس، ذي وذي، وهؤلاء ينادون بأن الملك لهم وهؤلاء ينادون بأن الملك لهم، هؤلاء معهم قائمة مرشحين هؤلاء معهم قائمة مرشحين. بينما هم كذلك إذ خرج المهدي عليه السلام. ولهذا حتى الأوضاع التي نعيشها اليوم بهذا الشكل لن يغلب أحدهم فيها الآخر، حتى وإن وجدنا الآن قوات تسحب وكذا لن يغلب أحدهم الآخر. سرعان ما تنتهي حتى الأمور في الجزيرة كلها، فلا هذا ولا هذا. في آخر الأمر سيأتي النداء السماوي والكل يسمعه، يعني بمعنى أن الأخبار تذيع على أن المهدي قد خرج، ليس من ذي ولا ذي ولكنه خليفة يماني. في آخر الأمر تثبت على المهدي عليه السلام. طيب، الأمر الرابع ذكر منصور اليماني، قال يستقتل الناس في زمانه اقتتال الجاهلية الأولى. منصور اليماني يستقتل الناس في زمانه اقتتال الجاهلية الأولى، يعني تقاتلوا كمثل الجاهلية الأولى على أحزاب وعلى دعايات عصبية وعلى كذا، اقتتال الجاهلية الأولى. طيب، الأمر الخامس اقتتال أهل اليمن وأهل الحجاز، ولهذا قال ثم يسيرون إليهم فيقاتلونهم. وفي الرواية تلك قال وإن لهم الغلبة، وإن لهم الغلبة، فيها غالب ومغلوب، فطالما أن فيها مسير للقتال وفيها غلبة إذن هناك قتال فيما بينهم. بعد القتال هذا مباشرة قال ثم يسيرون إليهم فيقاتلونهم ويولون عليهم رجلا من قريش قال له محمد، على يد ذلك اليماني تكون الملاحم. هذه 5 أمور ستكون في اليمن كلها اليوم نعيشها وندوق مرارتها، الله المستعان، نسأل الله العافية. الأمر الأخير وهي الأحداث التي تقع في الحجاز. ما هي الأحداث التي ستقع في الحجاز؟ أولا هناك الأحداث التي حصلت، منها الأسرة التي ترحل اليمنيين إلى اليمن وهذا قد حصل. الأمر الثاني أنه سيكون رجل من قحطان يشبه المهدي في الصفات، يظن أنه المهدي ويقاتل في داخل الحرم ويستحل الحرم في وقته ويقتل. ولهذا قال في الحديث يعود عائد بالبيت فيقتل، ثم يمكث الناس برهة من دهرهم. ابن عباس يقول برهة 33 سنة ونحوها، 33 سنة ونحوها. اليوم لنا 36 سنة، هي من عام 1400 من عام 1979 كانت حادثة جهيمان ومعه محمد بن عبد الله القحطاني، وابن عباس يعدها 33 سنة ونحوها، يعني من 33 إلى 40 عدها. قال يعود عائد بالبيت فيقتل، ثم يمكث الناس برهة من دهرهم، ثم يعود عائد آخر يعني غير الأول، فإن أدركته فلا تغزونه فإنه جيش الخسف. يعني يقول انتبه، هذا هو المهدي الحقيقي، إياك أن تأتي مع الجيش الذي سيغزوه فإن الله سيخسف بهذا الجيش الذي يريد أن يغزوه. وأتت في رواية أخرى يكون رجل من قحطان، وهو اسمه هذاك محمد بن عبد الله القحطاني الذي زعم في أنه المهدي، يكون رجل من قحطان على سيرة المهدي، على سيرة أن يشبه المهدي، على شو ما قال هو المهدي، لو قال هو المهدي لقلنا أنه سيخرج مرة أخرى، لكن قال على سيرة المهدي يعني بصفات المهدي. حياته 20 سنة، هو كان عمره 25 سنة تقريبية في الرياضية لو أنت تعرفها التقريب. حياته 20 سنة يموت قتلا بالسلاح، وهو أعلنوا عنه على أنه قتل في الحرم ونقل له صور وكذا. يموت قتلا بالسلاح، ثم يخرج رجل من بيت محمد صلى الله عليه وسلم حسن السيرة على يديه
تفتح القسطنطينية ويخرج الدجال وينزل عيسى عليه السلام، على يديه تكون غزوة الهند وهو من بني هاشم وهو المهدي عليه السلام. طيب هذه الآثار التي تدل على القحطاني. الأمر الذي بعده على أن الأسرة الحاكمة التي ستحكم سيبدأ أمرها في مرحلة الانهيار بعد ملك من ملوكهم يسمى عبد الله. من بعد عبد الله تبدأ الأمور تتهاوى حتى يسقط ملكهم. ولهذا يأتي في حديث أم سلمة رضي الله عنها يقول: يكون اختلاف عند موت خليفة. اختلاف يعني لما يموت يختلفون. يكون اختلاف عند موت خليفة، فيخرج رجل من أهل المدينة هاربا إلى مكة، فيأتيه أناس من أهل مكة فيبايعونه بين الركن والمقام. ويأتي في أثر ثاني يقول: من يضمن لي موت عبد الله؟ أضمن له القائم يعني المهدي، أما إنه لو مات لا يجتمع الناس بعده على أحد، وسيذهب ملك السنين ويبقى ملك الشهور والأيام. قال: أو يطول ذلك؟ قال: كلا. والعجيب على أن عبد الله من أول ما مات تولى سلمان بعد شهرين مباشرة بدأت الحرب بينه وبين أهل اليمن. اليوم له تقريبا ما يقرب من 5 إلى 6 أشهر أو أقل ذهب إلى الخارج. اليوم نزل مقال نجده في جريدة في الخارج فوريس اسمها، تتكلم على أن هناك توقعات أو المقربين من الملك سلمان يسمعون نبرة جديدة أن الملك يريد أن يسلم ابنه محمد بن سلمان الملك. وهناك بدأت بعض النزاعات بين محمد بن نايف ومحمد بن سلمان ومتعب بن عبد الله، وقالوا والإشارات تشير إلى أنه يريد أن يعزل متعب بن عبد الله ويضم الحرس الوطني إلى داخل وزارة الدفاع كمثل ما كان، لأنه كان من قبل ضمن وزارة الدفاع، ففصلها في أيام الملك عبد الله من أجل أن يكون وزارة بذاتها تحت ابنه كقوة عسكرية. فالآن يريدون أن يرجعوها ويعزلوا متعب بن عبد الله ويبدأ ينزل محمد بن نايف محمد بن سلمان السلم الملك. فالنزاعات بدأت. هنا تأتي مرحلة جديدة. في حديث ثوبان رضي الله عنه قال: يقتتل عند كنزكم 3. في رواية يقتتل عند داركم يعني عند الكعبة 3. كنزكم كأنه يشير إلى شيء مكنوز في الأرض في تلك الفترة يظهر، وكأنه البترول لأن الكنز هو ما كنز تحت الأرض. وداركم كأنها الكعبة، واضحة أنها الكعبة. وابن كثير في النهاية لما ذكر الحديث هذا قال: أي قتالهم عند الكعبة. يقتتل عند كنزكم 3 أو عند داركم 3 كلهم ابن خليفة أو كلهم من بيت رجل واحد، ثم لا يصير الملك إلى أحدهم، يعني ولا واحد يأخذ الملك من بعدهم. وذكر بلفظة الملك في مستدرك الإمام الحاكم: ثم لا يصير الملك إلى أحدهم، ثم تطلع الرايات السود من قبل المشرق فيقتلونكم قتلا لم يقتله قوم. رايات السود كأنها الدولة الإسلامية حق العراق وكذا ستأتي تتسرب إلى الداخل، تبدأ بأعمال في الداخل كمثل ما يحصل في هذه الأيام. ثم لا يصير الملك، ثم تطلع الرايات السود فيقتلونكم قتلا لم يقتله قوم، ثم يجيء خليفة الله المهدي. في ذلك الوقت الفوضى العارمة من كثرة القتل، 3 الذين يقتتلون، الفوضى في كل أرض قائمة، الأمور منتعشة بين الكل. في ذلك الوقت يخرج المهدي عليه السلام ويخرج به مجموعة من الناس يبايعونه بين الركن والمقام. ثم يجيء خليفة الله المهدي فإذا رأيتموه قال: فبايعوه فإنه خليفة الله المهدي. الآن نحن فقط في المرحلة الأخيرة. الاقتتال أكثره يتم في شهر الحج. الله أعلم، نحن ما نعلم أنه هذا الحج أو الحج الذي بعده أو الذي بعده ما نعلم، لكن أنه بشهر حج. قال: يحج الناس معا ويعرفون معا على غير إمام، يعني يذهبون إلى الحج مع بعضهم ويذهبون إلى عرفة مع بعضهم والملك مش موجود، سواء كان مخلوع أو ميت أو مسافر في الخارج. يعني لو استمر بهذا الشكل الآن في الخارج وحصلت فوضى في الحج فاعلم على أنها هي التي ذكرت في الأحاديث: يحج الناس معا ويعرفون معا على غير إمام. فبينما هم نزول بمنى إذ سار فيهم كالكلب فيقتتلون حتى تسيل العقبة دما، ثم يفزعون إلى خيرهم فيأتونه وهو ملصق وجهه بالبيت فيقولون: هلم فلنبايعك. في ذلك الوقت يبايعون المهدي عليه السلام. فالآن التي بقيت يعني من الأحداث في الأحاديث اقتتال الثلاثة ودخول الرايات السود عليهم
ويكون في حج سنة من السنوات الفوضى قد عمت فيما بينهم، فعليها يخرج المهدي عليه السلام، ومن هناك تبدأ مرحلة الفرج على الأمة. نسأل الله إياكم أنها ما تطول. قولوا آمين. آمين. هذه صفات زمنية لتحديد الخارطة، لتحديد الخارطة متى يخرج المهدي. بعدين تأتي الصفات المكانية والصفات الشخصية للمهدي، يعني ما هي الأماكن التي يخرج منها. ممكن نأخذ في المكانية وبعدين الباقي نشوف لوقت. لا نقل الشيء كله. طيب ما أدري وقتكم، أنا ما أريد فاضيين. طيب